شباب، اليوم بستوكهولم، اليوم بستوكهولم نهار العالمي للقراطة. مين ما بده يقرط مين بحق له اليوم. شباب، نسوان، رجال، قرطوا بعض، ما تقولوا ما قلت لكم. يا هلا هذا اللي شفناه هو كرنفال او اسبوع المخرطشين بالسويد، جماعة الالوان. امر طبيعي، هي بلادهم. بس العجيب يعني الشعب يعمل العلم الكردي والزي الكردي وكردستان في كرنفال بتخص جماعة الألوان. ما بعرف، يعني ما بيعرف مين من الطرفين عم يدعم قضية الثاني. المخرطشين عم يدعموا قضية كردستان ولا الكردستانيين عم يدعموا المخرطشين؟ ما بعرف والله. أنا بعرف كثير من الأكراد أصحاب نخوة ورجولة، يعني ما هن من هالعالم. مين اللي وجه، مين هالمسؤول اللي بالسويد وجه فئة من الأكراد لأنه تطلع مع المخرطشين؟